دعاء مكارم الأخلاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآله وبلغ بإيماني أكمل الإيمان واجعل يقيني أفضل اليقين وانتهي بنيتي إلى أحسن النيات وبعملي إلى أحسن الأعمال. اللهم وفر بلطفك نيتي وصحح بما عندك يقيني واستصلح بقدرتك ما فسد مني. اللهم صل على محمد وآله واكفني ما يشغلني الاهتمام به واستعملني بما تسألني غدا عنه واستفرغ أيامي فيما خلقتني له وأغنني وأوسع علي في رزقك ولا تفتني بالنظر وأعزني ولا تبتلني بالكبر وعبدني لك ولا تفسد عبادتي بالعجب وأجري للناس على يدي الخير ولا تمحقه بالمال وهب لي معالي الأخلاق واعصمني من الفاخر. اللهم صل على محمد وآله ولا ترفعني في الناس درجة إلا حضرتني عند نفسي مثلها تحدث لي عزا ظاهرا إلا أحدثت لي ذلة باطنة عند نفسي بقدرها. اللهم صل على محمد وآل محمد ومتعني بهدى صالح لا أستبدل به وطريقة حق لا أزيغ عنها ونية رشد لا أشك فيها وعمرني ما كان عمري بذلة في طاعتك فإذا كان عمري مرتعا للشيطان فاقبضني إليك قبل أن يسبق وقتك إليك أو يستحكم غضبك عليك. اللهم لا تدع خصلة تعاب مني إلا أصلحتها ولا عائبة أو ذنب بها إلا حسنتها ولا مكرومة في ناقصة إلا أتممتها. اللهم صل على محمد وآل محمد وأبدلني من بغضة أهل الشنآن المحبة ومن حسد أهل البغي المودة ومن ضمنة أهل الصلاح الثقة ومن عداوة الأبنين الولاية ومن عقوق ذوي الأرحام المبرة ومن خذلان الأقربين النصرة ومن حب المدانين تصحيح المقام ومن رد المنافسين كرم العشرة ومن مرارة خوف الظالمين حلاوة الأمانة. اللهم صل على محمد
أطعتني وغفرا لمن عاندني وهب لي مكرا على من كايدني وقدرة على من اضطهدني وتكذيبا لمن قصدني وسلامة ممن توعدني ووفقني لطاعة من سددني ومتابعة من أرشدني. اللهم صل على محمد وآله وسددني لأن أعارض من غشني بالنص وأجزي من ناجاني بالبر وأثيب من حرمني بالبال وأكافئ من قطعني بالصلة وأخالف من ارتابني إلى حسن الدار وأن أشكر الحسنة وأرضي عن السيئات. اللهم صل على محمد وآله وحلني بحلية الصالحين وألبسني زينة المتقين في بسط العدل وكظم الغيب وإطفاء النائرات وضم أهل الفرقان وإصلاح ذات البين وإفشاء العارفات وستر العالمات ولين العريكات وخفض الجناح وحسن السيرة وسكون الريح وطيب المخالفة والسبق إلى الفضيلة وإيثار التفضل وترك التعيير والإفضال على غير المستحب والقول بالحق وإنعاز واستقلال الخير وإن كثر من قولي وفعلي استكثار الشر وإن قل من قولي وفعلي وأكمل ذلك لي بدوام الطاعة ولزوم الجماعة ورفض أهل البدع ومستعمل الرأي المخترع. اللهم صل على محمد وآله واجعل أوسع رزقك علي إذا كبر وأقوى قوتك فيها إذا نصرت ولا تبتليني بالكسل عن عبادتك ولا العمى عن سبيلك ولا بالتعرض لخلاف محبتك ولا